بنيجي على الجزء اللي بعد كده وهو العدد. يعني ايه العدد؟ عندي اختيارين، حاجه اسمها كل وحاجه اسمها واحد. يعني ايه كل ويعني ايه واحد؟ لما اختار الاختيار كل او اختار الاختيار واحد. تعالى ندي مثال بسيط كده على العقارات مثلا وعلى الاي كوميرس. تمام؟ لو انا بشتغل عقارات وباجي بعمل حملات اعلانيه والشخص بيجي يسجل عندي جوه الفورم بتاعتي وبيدوس ارسال، الشخص دوت لو سجل 3 4 5 مرات، هو نفس الشخص بس سجل بياناته 3 4 5 مرات، هل انا عايز احسب الخمس مرات دول يعتبروا 5 كونفرجن ولا عايز احسبها كونفرجن واحد؟ والله انا راجل بتاع عقارات، العميل ده سجل عندي 5 مرات، انا هكلمه مره واحده وهيبقى عميل بالنسبه لي واحد وهيشتري مني مره واحده. تمام؟ في الحاله ديت المفروض ان انا بحسبه كونفرجن واحد مهما سجل بقى 30 40 مره، لان انا مش هستفاد منه غير مره. في الحاله ديت بختار واحد. ليه؟ ان مهما العميل سجل بياناته او عمل الكونفرجن ديت مره 2 3 10، نفس العميل اللي هو احسبه لي مره واحده. تمام؟ طيب